4 شهور دلوقتي منفصله منه. استفدتوا ايه؟ يعني انتوا استفدتوا ايه؟ ده ربنا حتى ما يرضاش بالظلم. ده لو واحد عنده كميه حب 1%، عنده خير لربنا، خير لربنا، انا مش هخلي ابن مفقود من امه. يعني انا ابن ما كانش عندي وتوفى عندكم، توفى عندكم، وما جيتوش قلتوا لي حقك علينا، ما جيتوش قلتوا لي احنا اسفين، احنا كويسين معاكم كل حاجه، بس هي قضاء وقدر. ما جيتيش قلتي كلمتين تبرد قلبي، تاخدوا مني الراجل هو كمان ابوه خلال 6 شهور. ليه تسيبونا كفره؟ مفيش اي رحمه، مفيش اي احساس، مفيش اي خالص حاجه اسمها يعني مفيش رحمه جوه الانسان. خلاص بقيت اتعدمنا من الرحمه. فانتوا جايين تقولوا لي ايه؟ جايين تقولوا لي ايه؟ انا لميت كل حاجه وحشه بايدي، انا اللي وقفت وكنت راجل وست وانا اللي هفضل راجل وست لعيالي.